السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم متابعينا الكرام في فيديو جديد من دورة الاي سي تي اللي نقدمها في هذه الفترة في قناة وموقع تداول بنفسك. هذا الفيديو مقدم لكم برعاية ايرن تو تريد، واللي بالمناسبة عندهم عرض للتحقق من هذا العرض يرجى زيارة الرابط أسفل الفيديو. اليوم راح نعرف الماركت ستراكشر شيفت، البريك ماركت ستراكشر، والفير فاليو جاب. هذه هي الاشياء اللي يتدور حولها الاستراتيجيه اللي راح نشرحها. في الحلقه الماضيه عرفنا ما هو الباي سايد ليكويديتي والسيل سايد ليكويديتي، وما هي ديناميكيه السوق في الحركه، كيف انه ياخذ السيوله من الاعلى انطلاقا للاسفل والعكس تماما. في الحلقه هذه راح نعرف ما هي المصطلحات اللي ذكرناها قبل شوي، سواء تقول الماركت ستراكشر شيفت او التغير في الاتجاه، او تقول الماركت ستراكشر بريك، وايضا كذلك هو كسر الاتجاه او الاستمرار في الاتجاه، وايضا تقول الفير فاليو جاب، وهذا ما له اي اسم ثاني، او الامبالانس تقريبا نفس الشيء، او تسميه اف في جي، كلها مسمياته. انا راح اسميه الفير فاليو جاب. خلونا نبدا اول شيء بالماركت ستراكشر شيفت. تمام، احنا عندنا سوق هابط الان. تمام، في هنا عندنا في المجال الهابط سيل سايد ليكويديتي تيكن، او تم اخذ السيوله في الاتجاه الهابط. بعد كذا في حصل هنا ماركت ستراكشر شيفت. وش اللي نعنيه بالماركت ستراكشر شيفت؟ ما راح نتكلم عن الباي سايد ليكويديتي او السيل سايد ليكويديتي، لان تكلمنا عنها في الحلقه الماضيه. تم اخذ السيوله، بعد كذا تم اختراق اول قمه موجوده عندي على اليسار، هذه هي اول قمه. هنا هذا نسميه ماركت ستراكشر شيفت او ام اس اس. هنا مثلا في هذا المكان نقدر نسميه MSS كماركت ستراكشر شيفت، وهنا ممكن يكون عندنا بهذا الشكل. مثلا هنا هذا نسميه ماركت ستراكشر بريك او MSB، هنا مثلا نحط له MSB، وكذلك غس عليها انطلاقا للاعلى. هذا هو عندنا الاخر الماركت ستراكشر بريك هنا، وايضا ماركت ستراكشر بريك هنا، وايضا هنا حصل عندنا ليكويديتي سحب سيوله او ليكويديتي تيك ان هنا بالضبط. وبعد كذا حصل في هنا ماركت ستراكشر شيفت او تغير في الاتجاه، اللي هو كسر اخر قاع. هنا قلنا كسر او اختراق اول قمه في اليسار، وهنا كذلك كسر اخر قاع في اليسار. ممتاز. طيب هنا انا كيف ابحث عن الدخول؟ تمام، لا احد يستعجل، ارجوكم لا احد يستعجل، لان هذه تنفع في اتجاه واحد فقط اللي هو الديلي بايس، راح ناخذه في الاخير. فاحنا هنا كيف نبحث عن الدخول؟ نبحث عن فير فاليو جاب هنا في هذا المكان، ويكون هو دخولنا. وقف خسارتنا هنا، نستهدف السيوله الموجوده في هذا المكان. ممتاز. هنا كذلك نفس الامر، بعد ما يتم اخذ السيوله يتم البحث عن الدخول في هذا المكان، مثلا فير فاليو جاب، نبحث عن فير فاليو جاب هنا، وبعد كذا يكون الدخول هنا، وقف الخساره هنا، الاستهداف للسيوله الموجوده هنا، والسيوله الموجوده هنا، والسيوله الموجوده في هذه الاماكن. تمام. متى يتم البحث عن الدخول؟ هذه لها وقت دخول معين، مش كل وقت ينفع معه. هذا كلام الرجل نفسه، أنا نقول لكم كما تكلم هو بالضبط. كلامه هو يقول إن هذه تحدث في أوقات معينة، ما تحدث في كل الأوقات، أو تكون فعالة في أوقات معينة، راح نعرفها بعد شوي إن شاء الله. تمام. تحدث في ظل الاتجاه اليومي الديلي بايس، اللي هو سميه، اللي راح نعرف إن شاء الله في المستقبل. أيضا الدخول يكون على فواصل زمنية معينة، التحليل يكون على فواصل زمنية معينة، كل هذه راح ناخذها إن شاء الله في المستقبل. الآن احنا راح نعرف النموذج. خلونا نشوف هذا الكلام على الشارت. هنا وش موجود عندنا؟ نفترض ان السوق هابط، هنا موجود عندنا ماركت ستراكشر بريك، هنا كذلك بريك بريك بريك، بعد كذا بريك. هنا ايضا حصل ماركت ستراكشر شيفت، وقبله فيه سيوله تم اخذها في هذه المناطق. كل السيوله الموجوده هنا في هذه المناطق تم اخذها في هذه الشمعه. تمام. بعد كذا صار عندنا فير فاليو جاب قبل الماركت ستراكشر شيفت. هذا الفير فاليو جاب موجود امامنا هنا في هذا المكان، والدخول يكون في هذا المكان بالضبط في اعلى الفير فاليو جاب. البعض يقول في 50%، والبعض يقول على 75% من نسب الفيبوناتشي للفير فاليو جاب نفسه، ولكن هو قال تكين او 3 تكات للفيوتشرز يكون دخولك تحت هذه القاع، او حتى تك واحد مباشره. طيب الان انا حددت الفير فاليو جاب. كيف حددناه؟ وش هو الفير فاليو جاب بالضبط؟ الفير فاليو جاب بكل بساطه 3 شموع، يتكون من 3 شموع. ركزوا معي في هذا المكان على هذه ال3 شموع الصاعده، اتركوا هذه الهابطه هنا، اتركوها، ركزوا معي على هذه ال3 شموع. الفير فاليو جاب دائما يتكون من 3 شموع. ممتاز. شمعه في البدايه، وشمعة في النهاية، وشمعة في المنتصف. تمام. الشمعة الأولى والثانية والثالثة هذه هي المكونة، الشمعات عفوا الأولى والثانية والثالثة هذه هي المكونة للفير فاليو جاب. الشمعة الأولى ما تلمس الثالثة، يعني هنا عندنا الشمعة الأولى
الثانية الثالثة. هذه الشمعتين لازم ذيل العلوية ما يلمس رأس السفلية، تمام؟ هذا القاب اللي بينها يكون بس الشمعة الوسطانية اللي تمر معه. ممتاز. يعني هذا يتكون عندنا فير فاليو قاب في هذا الشكل، نرسمها من أدنى الشمعة الثالثة إلى أعلى الشمعة الأولى، ويكون جسم الشمعة اللي في المنتصف هو اللي مار ما بينها فقط. يعني هنا مثلا في هذه الشموع شايفين كل الذيول متلامسة، ما في فير فاليو جاب. ولكن تعالوا شوفوا هذه الشمعة، أول ما تشوف شمعة بهذا الشكل اعرف أن في فير فاليو جاب عندنا من هذا المكان إلى هذا المكان. ممتاز. طيب هل مكان حدوثها مهم؟ نعم، مكان حدوثه مهم ومهم جدا. ليش مهم؟ لأنك أنت لما يحدث عندك في مكان زي هذا، مش لما يحدث في مكان خلنا نقول مثلا زي هذا، هنا عندنا فير فاليو جاب شايفينه ما بين هذه الشمعة وهذه، ولكن وش اللي صار فيه؟ ولا شيء. طبعا الدخول زي ما قلنا يكون هنا. خلونا نحذف هذه اللي رسمناها اللي ما هي صحيحة، ونرسم الصحيح اللي رسميناه هنا. هذا هو الفير فاليو جاب، عبارة عن 3 شموع، والعكس للأسفل طبعا 3 شموع. الشمعة الثالثة ما تلمس الشمعة الأولى، ما يصير فيه ديليفر للسعر، هو يسميه تسليم أو ديليفر. كل شمعة تستلم السعر من الشمعة التي قبل السابقة. يعني إحنا عندنا هذه الشمعة السابقة اللي في المنتصف، إحنا نفترض أن هنا هذه الشمعة السابقة، هذه اللي قبل السابقة، السوق ما نزل يستلم من هذه الشمعة. ممتاز. لو نلاحظ في غالبية الشموع يتم استلام وتسليم السعر. شايفين هنا تم استلام وتسليم السعر، هنا تم استلام وتسليم السعر، هنا تم استلام وتسليم السعر، هنا ما حصل فيه استلام وتسليم. فير فاليو جاب هبوطي، هذا هو يعني كويس. هنا أيضا هذا فير فاليو جاب هابط، هنا صغير. ولكن احنا دائما يهمنا وين يحدث، تمام؟ يهمنا وين يحدث. خلونا نرجع ونتكلم عن هذا الأمر من جديد. يعني احنا عندنا سيولة ان اخذت في هذا المكان، فير فاليو جاب هنا موجود، الدخول يكون بهذا الشكل. هنا تحت هذا ننتظر السوق، يعني السوق لو كان بهذا الشكل مثلا ننتظر السوق يرجع. هنا يكون الامر حقنا مباشرة، يرجع السوق. هنا تم التنفيذ، هنا خلاص هنا تم التنفيذ. هذا طال عمركم الدخول هنا، هذا حسب ما يقول هذا الرجل. الدخول هنا، وقف الخسارة تحت وانتك، يستهدف هذه القمم الموجودة. تمام، ما له دخل بواحد واحد، 2 لواحد، 3 لواحد. كثير من الناس شفته يقول هدفك 1-1 ولا 2 لواحد. لا، هذه طريقة من طرق تحديد الأهداف، تستهدف السيولة الموجودة هنا، هذه 1 وهذه 2، وممكن تستهدف حتى هذه السيولة في الهدف الأول. دائما تستهدف السيولة اللي أعلى في الهبوط، أعلى من 50%. احنا نشوف هنا مثلا هذا الهبوط، تمام؟ هنا هذا 50% تستهدف السيولة اللي أعلى منه مباشرة. هذا هو النموذج اللي راح يكون جل هذه السلسلة حوله بكل اختصار. ولكن لا تأخذون هذا النموذج ومباشرة تروحون للشارت وتبدون في عملية التداول عليه. أولا هذه ليست توصية للبيع أو للشراء أو الاحتفاظ، هذه فقط ترجمة لمدرسة تداولية. تمام، هذا أنا أعتبره مدرسة. يعني إحنا عندنا مثلا التحليل الفني للنماذج الكلاسيكية، عندنا وايكوف، عندنا إليوت، عندنا داو، هذا أنا أعتبره مدرسة تحليلية جديدة. تمام، إحنا عندنا لا تأخذون هذا النموذج مباشرة وتروح للشارت وأنت ما أنت عارف تستخدمه. يعني أنا الحين أنا جالس أعطيك الرصاص هذا، لسه ما أعطيتك السلاح اللي تستخدم فيه هذا الرصاص. تمام، أنت لو أخذت هذا النموذج مباشرة ورحت للسوق كأنك ماسك الرصاص بيدك وتحذف به العدو، ما راح تأثر فيه. مو بس ما راح تأثر فيه، إلا تعطيه رصاص وتقول له ارمني فيه. يعني لسه السلاح هذا لسه ما بعد عرفته، اللي هو تحديد الاتجاه، أو في ممكن يعرفه لأنه تابع قناته مباشرة. ولكن الأهم هو تحديد الاتجاه أو الديلي بايس. لازم تعرف كيف تحدد اتجاه السوق. الرصاص هذا ما ينفع إلا مع هذا السلاح. الاستراتيجية هذه من قوله هو بنفسه، يا تأخذ كاملة أو تترك كاملة، ما يجوز دمجها إلا يقول بعد وقت طويل، بعد تمرس و إلى آخره. بعدها ممكن تدمج مع مدارس أخرى، ولكن هو يقول إن هذه الاستراتيجية تؤخذ بهذا الشكل أو تترك كما هي. أشوفكم الفيديو الجاي إن شاء الله. تواجه على خير، فمان الله.